मैं अब तिलावत कुरान मजीद के लिए दावत देता हूँ। क़ारी अब्दुर्रहमान अज़ीज़ जो मुबारक मस्जिद में मुदर्रिस हैं और अब्दुर्रहमान बिन इशफाक ज़िया के उस्ताद मुहतरम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ولقد أنزلنا إليكم آيات الذين خلوا من قبلكم وموعظة المصباح في زجاجة
المصباح في زجاجة المصباح في زجاجة المصباح في المصباح في
نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله هو الرحمن الرحيم. هو الله هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو الملك السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله عما يشركون. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس
له الأسماء الحسنى. هو الله الخالق البارئ المصور له يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله.